السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوة والأخوات، عندي اليوم واحد الرسالة وواحد ال message، يعني خصو ضروري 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 يوصل للألترا الوينرز. حنا كنشوفو دائما في الفريميجة تصويرة ديال بن جلون الله يرحمو، تصويرة ديال مكوار الله يرحمو، ال père جيغو درتو ليه تيفو، يعني برافو عليكم ملوك المدرجات، أحسن ultra بالنسبة ليا وبالنسبة ماشي ليا أنا، شكوني أنا؟ يعني على مستوى العالم كتصنف في ال premier، الحمد لله. بطبيعة الحال أنا ودادي، فعلينا ولا حتى بقى ودادي إن شاء الله إلى الممات. الرسالة اللي عندي اليوم هي علاش لحد الآن مازال ما شفناش التصويرة ديال هاد السيد؟ يعني فيها باس إلا كنتو دائما كطلعو بن جلون الله يرحمو، مكوار الله يرحمو، فيها باس تزيدو هاد السيد هذا. علاش؟ لأن هاد السيد عطا بزاف للوداد، كلشي غيتفق معايا بأن دار شي حوايج لحد الآن ما حتى شي رئيس ما دارهم في شي فريق. نهضر على المغرب، ما فيها باس ماشي تيموت الإنسان عاد نتفكروه، عاد نكرموه، عاد لا يتكرم وهو حي. علاش؟ باش يشوف داكشي اللي كاين ويزيد مازال في العطاء ديالو. ملي غادي يشوف الناس والجمهور واقف معاه ومساندو. هي كاين اخطاء، ما كاينش شي واحد ما كاينش اخطاء، وانما راه مني جا هو راه كانت عندنا نجمه وحده، دابا الحمد لله النجوم ديال توني راه كثر اللي في السماء، تعبير مجازي. هذه يعني رسالة نتمناها توصل الفصيل الوينرز، المنتصرون الفائزون دائما إن شاء الله. رسالة أخرى للجماهير، الله يجازيكم بخير، الله يرضي عليكم، بلا شغب، بلا صداع، بلا غوت، بلا تهراس، حشومة. باش غادي تمشي انت تتفرج في ماتش ديال كرة، والديك عارفينك غادي لل terrain تفرج في الفريق ديالك، غادي تخلق واحد l'ambiance، غادي تمشي تنشط مع راسك، مع الدراري، مع كذا، ترجع مهرس او لا مطيره لك عين، او لا انت كتكون سبب واحد اللي كتسبب لي في عاهة مستديمه. حشومه. لا نمشيو نظام اللي كنعرفنا على الجمهور ديال الوداد الاصلي، تبارك الله فيهم مثقفين، فيهم العلماء، فيهم ما كاينلاش نبقاو الزيادات الخاويه. لا هما اللي جبدونا الاولين. واش باقي كتقرا في المتوسط ولا ابتدائي، الدراري الصغار مبقاش عندهم هاد القضيه، هو اللي جبدني، لا تجبدونا عاد ضربناهم. اسيدي ضربني ماشي مشكل، انا جاي نشجع الفريق ديالي، جاي نشجع وجاي نتفرج وجاي ندي فوله وندي حمصه وندي كاوكاوه، صافي. جيتي تتفرج، مشيتي مزيان، رجع مزيان الا كتب لك الله. بغيت نعرف غير هاد العداوة اللي طرات ما بين الوداد والرجاء، ربما على ما كيبان ليا بان الحاجة اللي جعلات هاد الشرارة تولي تنوض وهي نهار، شكون هو النهار الاول اللي خصم terrain؟ علاش داروا داك ال siège من هنا وال siège من هنا، هنا فريميجة، هنا المكانة؟ الله اعلم شكون اللي دارها، والله اعلم واش هي السبب ولا ماشي هي. لا لا، شحال هادي كانوا الجمهور ديال الوداد مع الجمهور ديال الرجاء كيبركو على بعضياتهم، كيماركيو هادو، كنشدو بعضياتنا بخير وعلى خير، وهادي كتخرج من دار بصحتكم بصحتكم، ما ولا يعاون. غتقول لي لا راه الالترات هما اللي داروا، ما نظنش، لان الناس ديال الالترات اللي كابو الناس مثقفين واعيين، سوا ديال الوينرز سوا ديال الرجاء، واش ما عرفتش شنو سميتهم، ربما عندهم جوج ولا ثلاثة، ما فما كاينلاش هاد الحزازات تبقى. ربما كما قلت. السبب اللي جعل هاد الفرقة وهاد التحايد يكون هو الفريق ديال ال terrain، والله اعلم. ملي كيتسبب كيكون شغاب، كيكون كذا، الناس مساكن كتاكل العصا، حتى رجال الامن كياكلوا العصا، وحشومه حشومه هادشي نبقاو نشوفوه. كون عندنا بطولة احترافية، عندنا تيرانات زوينين، الحمد لله، حنا الاولين سباقين للفار، فما فيها باس الجمهور يعاون تا هو. وكيف ما كتمشي كتخلص، كتشري ال ticket ديالك وكت ريح وارتاح. ربما داك الكرسي اللي الا حيدتيه غتجي واحد الوقيته وغادي تبرك في نفس البلاصة وغادي تصدق واخد كارطونه بدرهم. عارفيني علاش هضرت. بن جلون والناصري. نتمنى من الله عز وجل تكون وصلاتكم الرساله، ونتمنى تبارطاجها بزاف. نتمنى بغيتها توصل ل Ultra Winners. في الرجولة. على الذكر، الحمد لله عطاني الله واحد الموهبه، كنكتب كلمات، كنلحن. كتبت واحد جوج اناشيد، جوج ديال المسائل ديال الوداد، كتبتهم ولحنتهم، لحتهم في اليوتيوب. اذا وصلت هذه ال Winners وبغاو الكتابات وبغاو ملحنة وكذا، على راسي من فوق، ما غنشرط حتى حاجه، كلشي فا على قبل الوداد البيضاوي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.